Assalamu alaikum and welcome again to Shadnas TV. I'm so happy to talk to you today. I'm so sorry for being late, so late. أعتذر عن التأخير وكان بسبب ظروف قاهرة اللي ما قدرتش نستمر في الدروس. اليوم غادي نبداو إن شاء الله نستمروا في الدروس ديالنا ضمن سلسلة دروس تعليم اللغة الإنجليزية من الصفر. So today we are going to talk about the verb to be. So the verb to be. I said in my previous video that this verb is basic in English. It's very important to, as a verb, we should know how to use this verb. كما قلت في الفيديو ديالي السابق ان هذا الفعل من اهم الافعال في الانجليزيه نظرا للاهميه ديالو، نظرا للاستعمالات ديالو الواسعه في اللغه الانجليزيه. اذا قررت اننا نبدا هذا الدرس ديالي على هذا الفعل ونديروا انطلاقه ان شاء الله من هذا الفعل هذا. So to be, what is the verb to be? So we use the verb to be for describing or for introducing oneself or someone else. كنستعملوا هذا الفعل هذا للوصف، نوصف شيء ما، نوصف منزل مثلا، وصف سيارة، وصف منظر جميل، وصف شخص ما، وكنستعملوه كذلك للتقديم. يا اما كنقدم نفسي، كنقول مثلا الاسم ديالي، كنقول السن ديالي، كنقول باستعمالنا هذا الفعل to be. إذن to be is used for describing or self-introducing or introducing someone else. Okay. But first of all we have to conjugate this verb into simple present. إذن أول حاجة كيفاش غادي نصرفوا هذا الفعل هذا في المضارع. إذن أهم حاجة وما ننساوش الدروس ديالنا اللي درنا على الضمائر personal pronouns and possessive pronouns and object pronouns. إذا هذا الدرس اليوم غادي نركزوا على الضمائر معهم هذا الفعل to be. الغاية ديالنا من هذه الدروس هذه الدروس الأولية هو أننا نتعلموا نكونوا جمل صحيحة. إذا هكذا بدايات كيفاش نكون جملة خطوة بخطوة حتى كنتوصل أنني نكون جملة مفيدة. إذا نحاول نصرف هذا الفعل to be في المضارع into simple present. So we say I am. So I am. إذا كما تلاحظوا هذه الجملة غير مكتملة. أنا كنقول معناها ديالها أنا، ولكن أنا شنو؟ مازال خصني ندير كلمة أخرى للوصف مثلا ولا التعريف مثلا I am a teacher, I am a student. Okay. So إذا جملة غير مكتملة نخليوها في هذه الحالة. كنقولوا you are نفس الشيء غير مكتملة. والملاحظ هنا I am كنقولوا حتى الشكل المقتضب، يعني short form كنقدروا نسمعوا كذلك نستعملوا كنقولوا إذا هنا I am عندهم نفس المعنى، غير أحيانا كنقولوا I am بشكل مطول أو لا كنقولوا بشكل مختصر كنقولوا لا نفس الشيء هنا you are كتولي لنا كنديروا apostrophe كتولي your and he is what? He is. So short form كتولي his and she is كتولي لنا she's and it is كتولي لنا it's and الجمع plural, this is singular. Okay. singular يعني مفرد. غادي نبداو دابا في الجمع كنقولوا we are نحن نفس الشيء جملة غير مكتملة مازال ما كملناش الجملة. غتولي لنا we're سواء كنقولوا we are
boys, we are children, or we're, okay? And you are نفس الشيء بحالها غتولي your غير هادي مفرد هذا جمع. and they كتذكروا معايا they كتعود على الذكر والمؤنث. اوكي اذا نهضروا على سواء المذكر او لا المؤنث. so they are او هنا there. اذا هذا this is plural, singular, plural. So you say I am, you are, you're, he is, his, she is, she's, it is, it's, we are, we're, you are, you're, and they are, there. إذا كما قلت أنا الجملة هنا مع to be هذا هو الصرف ديال to be في المضارع into simple present. كما قلت هنا جملة غير مكتملة. إذا باش نكملوا الجملة خصنا كما قلنا في الأول قلنا للوصف كنديروا هذا الفعل للوصف أو للتعريف عن النفس أو عن تعريف شخص ما. إذا أنا باش نكملوا باش نكملوا الجملة خصنا كلمات للوصف. مثلا نقدروا نقولوا مثلا هنا نقدروا نقولوا I am a teacher. I am a teacher. أنا أستاذ. I am a teacher. إذا هنا كملت لنا الجملة ديالنا درنا جملة مفيدة. نختاروا مثلا he is أو سواء كندير للوصف كنختار للوصف. متى غادي نوصف شخص هاد الشخص اللي هو الغائب مفرد غائب ذكر he is what. إذا نقدر الوصف أو للتعريف. مثلا غادي نقولوا he is my friend. He is what? He is my friend. نختاروا مثلا they are students. They are students. هما تلاميذ. إذا كما كتلاحظوا معايا هنا كملنا الجملة. هنا كانت مازال ما كملناش الجملة. دابا كملنا الجملة بهاد الكلمات هادو. هنا للتعريف مثلا I am a teacher. من أنا أستاذ. I am a teacher. He is who? He is my friend. كنعرف هذاك الشخص ما صديق ديالي. They are students. They are هما تلاميذ. أو مثلا للتعريف مثلا كنقدر نقول للتعريف مثلا كنقول شخص مع أول لقاء كنقدر نقول الاسم ديالي أنا الاسم ديالي أو السن ديالي أو الجنسية ديالي أو مثلا نوصف الشكل ديالي مثلا سواء الخارجي أو الشخصية ديالي. إذا to be نقدر ندير به أشياء كثيرة. كنعرف به كنوصف به الشكل الخارجي أو الشخصية ديالي. نعطيكم غير بعض الأمثلة لأن في الحصة المقبلة في الفيديو المقبل إن شاء الله غادي نطرقوا بالخصوص ل to be للتعريف أو للتقديم أو للوصف. أوكي. إذا نعطيو مثال مثلا she is for example she is Amina and مثلا and she is very intelligent مثلا. اوكي اذا كتلاحظوا معايا هذا تقديم. هذا غير تقديم الفيديو المقبل ان شاء الله. she is أمينة. اذا عرفت شكون هي. she is أمينة هي أمينة. and هاد and هذه أداة ربط و إذن للعطف و. إذا غادي نحاولوا نردوا البال هاد المسائل. هنا ربطت جوج ديال الجمل بهاد أداة الربط و. إذا نقدر نقولوا she is أمينة ونقف هنا جملة صحيحة.
وعندي جملة أخرى she is very intelligent بلا ما ندير نقطة كنربط مثلا لأن نفس السياق and she is very intelligent. أنا وصفت قدمت شكون هي she is أمينة قدمتها شكون هي وصفتها مثلا حتى الشخصية ديالها كي دايرة هي ذكية جدا. إذا هذا كما قلت هذا تقديم الفيديو المقبل إن شاء الله اللي غادي نخصوه لاستعمال the verb to be for describing and for introducing. So next time inshallah you should prepare yourself to deal with this verb to be. إذا الفيديو المقبل إن شاء الله غادي نستعدوا لأننا غادي نحاولوا نكتبوا مثلا واحد الفقرة على تقديم يا إما نقدموا نفوسنا أو لا نقدموا شخص ما. إذا غادي نديروا نقدموا غادي نستعملوا يلا فعل هذا الفعل to be ما غاديش نستعملوا حتى شي فعل آخر غادي نستعملوا هذا to be باش نقدموا الاسم بحال هنا نتكلموا على الشخصية ديال الإنسان على الجنسية ديالو. إذا الفيديو المقبل إن شاء الله غادي يكون مهم جدا استناوني إن شاء الله في الفيديو المقبل. نتمنى تكونوا استفدتوا وخديتوا بعض المعلومات وإن شاء الله تتم في الفيديو المقبل إن شاء الله. So wish you a nice day and thank you for watching.